سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو غادي يكون عبارة عن المشتريات كما كتشوفوا هنايا. غادي نشارك معكم مشترياتي وفي نفس الوقت غادي نشارك معكم الأثمنة، لأن في ديك الفيديوهات اللي فاتوا ما شاركتش الأثمنة. وغادي نبدا بأول المشتريات. خديت هذه بارفان من أندلسي، مولفه كناخذهم للناس اول مره ناخذ ليا، ديجا شفتوهم عندي في القناه وريتهم لكم. هذه اليان، وخديت لافي بال. المهم ديجا وريتكم كيفاش كيجيو بحال هكا. والريحه ديالهم قويه وكتبقى في الملابس. المهم راه معروفه، جو بونس كلشي كتعرفوها. حطيت كلشي هنا غير باش نوريكم. خديت من ماركه جولدن روز هاد لي كرايون ديال العينين. خديت الابيض وخديت هذا كيبان لكم. خديت هاد اللوين. حيت هما كيعطيو مساحه في العين كيوسعوا. انا كنبغي نغير من الاقلام اللي عندي. هنايا كاينين لي برودوي. بلاتي نشوف. كاينه واحد الماسكارا ديال الحجبان، ديال ايسونس. هادي دايره 35 درهم. بالنسبه لي كرايون ديال جولدن روز هادو دايرين 40 درهم، حيت كنسى ما كنقولش الاثمنه. وهادو الصغار كيديروا 40 درهم والكبار كيديروا 60 درهم. غندوزو للمشتريات ديال فلورمار. وغادي نقول لكم كلشي بالاثمنه، وغنقول لكم حتى لي برودوي اللي خديت هذيك المره وما قلت لكمش الاثمنه ديالهم. خديت هذه باليت كونتور من فلورمار. هادشي كتجي بحال هكا، فيها واحد كتجي مغطيه بهادي، 1 2 3 4. كاين هذا كتقدروا تستعملوه هايلايت وفي نفس الوقت اونتي سيرن. هايلايت يعني كتفتحوا به البلاصه، ماشي الهايلايت اللي فيه ماشي هايلايتر اللي فيه كيفاش نشرح لكم، ماشي اللي فيه لي بايات وداكشي، ماشي داك اللي كيلمع. وهادو الكونتور فيه 2 درجات، كاينه الخفيفه وكاينه الغامقه. وكاين هذا كتستعملوه بلاش، يعني فراجو كريمي. هاد الباليت واعره الصراحه، دايره 189. وخديت هاد البادي سبراي اللي ديجا وريتكم بحالو. ها هو هذا ديجا انا كنت واخداه، وهذا عاد خديته جديد. هذا خديت منه 2 و دايرين 79 درهم. فيهم 200 ml كيبان لكم، يعني الكميه زوينه وكيبقى في الجسم مده طويله. نوريكم اشنو خديت باقي اخر مره. المهم كنوريكم هادو المشتريات ديال اخر مره. خديت هاد الغوج لافغ. الاضاءه عندي شويه ماشي هي هادي، كيسمحوا لي عليها. رقم 3. هذا واعر، هاد الالوان عندكم هذا واحد اللون اخر غير ما لقيتوش، ملي نلقاه غادي نجي نوريه لكم. المهم هذا كيجي بحال هكا، سميتو هذا الاكستريم مات. وخديت هاد لا بودر ديال الحجبان، نحلهم ربي ما تكونش فيها شي مرايه لداخل، حيت المرايه كتعكس. فيها واحد المرايه صغيره، فيها واحد المرايه غير في هاد اللعيبه صغيره. هذه لا بودر اللون ديالها. فوالا، كانوا هادو هما المشتريات اللي شريت اخر مره. دابا غادي نوريكم، المهم نكمل معكم مشترياتي ومن بعد نرجع لكم الاثمنه ديال فلورمار. خديت هاد البنطلون
هذا جاي بوي فريند عريض، شفتوا كيجي عريض وزوين، عجبني سميتو ديالو، حتى في اللبسه جا واعر. هادشي كيخصني ندير لكم به لوك بوك، ما يمكنش ليا نوريه لكم هكا وانا جالسه. من إلسي وايكيكي خديت ما خديتش حوايج، ديجا خديت منهم حوايج حيت حنا يلا تحلات عندنا فقادير في إزكان، لكن هاد المره خديت غير التقاشر حيت عندهم التقاشر ديال القطن، ولكن شنو دايره ريزيرف ديال التقاشر. نبدا لكم، خديت هادو، شفتوا الالوان اللي فيهم، هاد السومون هذا راه ماشي بيض اللي كيبان بيض، وهاد اللوين هذا بيج، شتي كي دايرين كيجيو ثلاثه، وداير ثمنهم ب 34 درهم. خديت عندهم هادو حتى هما ثلاثه كحلين، هادو تقشرات وكيجيو بحال بالغينات في الرجل، زوينين. شوفوا لي خديت فيهم هذا دايرين ب 44، وخديت ثاني هادو ب 34. شوفوا فيهم البيض والكحل، وهذا سومون ما كيبانش، وهذا قريب داير بحال هكا. هما علاش كناخذ من عندهم تقاشر؟ لانه ديال القطن. في السوق بعض المرات كيبيعوهم لك على اساس انهم قطنيين، ولكن كيطلعوا بحال النيلون. هادو ديال الرجال، شوفوا فيها 1 2 3 4 5 6 7 ب 69 درهم. شوفوا الكاليتي ديالهم كي دايره، ما غاديش تبان لكم مزيان ولكن المهم زوينين. هادشي اللي خديت من إلسي وايكيكي. دابا البنات جبت حدايا لي برودوي اللي ديال فلورمار، اللي اصلا انا ما تشاركتهمش، ما قلت لكمش الاثمنه ديالهم، وكانت واحد البنت خلات لي تعليق علاش ما خليتيش الاثمنه، وانا قلت لكم في الفيديو راه غادي نكتب لكم الاثمنه في المونتاج وما كتبتوش، يعني نسيت، حيت عارفه ان البنات ملي غيبغيو يشريو غيحتاجوا الاثمنه. دابا غادي نهز كل حاجه غنقول لكم ثمنها، هما كثارين شويه ولكن صبروا معايا. المهم هذه اللوس باودر، اللوس باودر دايره ديك 99 درهم، والانفيزيبل دايره 129. يعني لا، هذه لوس باودر تانتي يعني كتعطي اللون، اللي ما فيهاش اللون ديك البيضه كدير 129، هذه دايره 99. هاد سميتو الفاغاجو اللي داير بحال هكا داير 89 درهم. وهاد فاغاجو اللي شاركتو معكم اللي عزيز عليا جاي برونز داير 69 درهم. هذا باقي جديد راكم شفتوه. بالنسبه للفيكساتور ديال الوجه بالنسبه للفيكساتور ديال المكياج داير 99. اغلبيه لي برودوي 99 89 69. هذا داير 69 درهم. هذا سبراي ديال الضفار باش كتنشفي ضفارك. هادو لي فيرني ماشي لي فيرني اللي دايرين بحال هكا اللي هما نيل انيميل. وهادو جوج اللي وريتكم ديجا دايرين 25 درهم. هادو وريتهم لكم ديجا دايرين شي 39، ولكن هادو خديتهم كادو. هذا سوان داير سوان ديال الضفار ديجا شاركتو معكم، داير 45 درهم. كاع لي سوان ديال الضفار عندهم دايرين 45 درهم. الكريم ديال اليدين هذا راه خديت منه جوج. هذا ريحته زوينه، نفس السبراي اللي خديته باش نوريكم، ديال نفس السبراي. زعموا عليها البنات هادو واعرين. هذا داير 25 درهم، وقلت لكم السبراي داير 79 درهم، والكريم ديالو داير 89 درهم. الكريم ديالو واعر. هادو عكوره دايرين 59 درهم، 59 درهم الواحد. هذا خديته كادو.
هذا داير، هذا ايلاينر في المارون، داير 59. هذا البانسو تاع الهايلايت، وفي نفس الوقت تقدروا ديروا به كونتور خفيف. دخلوا شوفوا لي زاستيس اللي كيداروا به. داير 69 درهم، هانتو تاع فلورمار. وكاين هانتو كاين هذا البانسو كنخدم به حجباني، يبان لكم هنايا بلي راه موسخ شويه. كنخدم به حجباني، هذه باش كتمشطي الحجبان، هذه باش كتخدمي. هذا داير 49 درهم. هذه ماسكارا فيها 3 تاع لي بانسو، انت كتحكمي فيهم، كتختاري شمن بانسو بغيتي. كاين هذا ما عرفتش يبان لكم، ها هو هذا باش كطويه، هذا باش كتسرحيه. المهم كتحكموا في كيفاش نتوما كترسموا حجبانكم. هذه ب 149. كاين هذا البانسو ديال الفم باش كتاخذوا العكر وكترسموا العكر اللي كنطق انا بشي طريقه لا علاقه. ها نتوما فلورمار كيتجمع هكا باش ما يبقاش يجمع لكم الغبره، وكيخرج ملي كتجروه هكا كيخرج. داير 69 درهم. وكاينين هاد الاقلام، شوفوا الاقلام اللي كيتنجروا دايرين 45، سواء ديال العينين اولا ديال الفم. هو واتر بروف لي بلاينر، وعندي بزاف ديال الاقلام من هادو صراحه. كنتمنى تكونوا يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك، وكنتمنى انكم تعجبكم. المهم دابا عرفتوا الاثمنه، حتى الناس اللي تيتفرجوا فيا وكيعرفوني كيسولوني شخصيا، يعني ما قلتيش الاثمنه، كل قلتي الاثمنه، انا قلت الاثمنه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، نشوفكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله.